يتمادي ستما السلام عليكم. هيا نقعد داغديتون نجمعها اشكو ثالي سنان ميرد دارون توري اللان ينسي واليون ينسي الضمن وكان إخصاء أنسن مدنان وكان لما نكشم الموضوع الناس يوم الضمى الناس أحبيبين وهيا غير النفض أداك فلاغ لهنا ناوي وياض الناس ويسين الناس ولا إني يطلو صيت ولا إني جاتلو صيت على القلب الناس ولا إني جاتلو صيت على القلب النور تمطلت ولا تحرتت وكان التفسير نسن مستيان وكان أشكو التفسير هي المهم الناس حبيبين الله يهني كرا النفض أداك فلاغ لهنا ناوي وياض إذا زعما يختيغ هان فلاغ لهنا فلاغ البلاصتين يتنقي واخا فتيغ هادي إلا ما زاد يتوراه يغور فلاغ قشان يغندا غبي هاتي ور خرجا غاشكو هيا فلاغ لهنا ناوي وياض إذا إلا ما زاد يتوريا الحمد لله هاتي الناس غنيضنا ولا إني جاتلو سيتا القلب النور تمطلت ولا تحريتد إذا أنا غنتمطلت ركدتو يغدي تحريت أنا كرهو كان نور تمطل بنادم ولا يحر دوك أنا يتما هذا وندق فيها إن شاء الله أخبار نمير ديتو نسوال نمير ديتو نتجمعين نسفليد النغ اللي بالتجيد نغي تطلبن تيبو يدميتينا دا يتطلبن القصيصات هيا نبدا يتسنتا كون الصبح ربي وانا اباه دا نصا يفرخنا دور تيتاهل تفرخين هذا سنفيا يد الفايدة هنا يتما اللساس الزمان اللساس دونيت ماستيان وهو السيزغورن نخدم غرا السيزغورن دويس سوسان د10 أيام يزقورن دواير وضع يزقورن دوش كواس يزقورن ساعتنا وكان يتهل الخلق يا إذا دريت الحلال يا ودي تتجمين ساعتنا فوضنا يتمغرا كله فتوم بنا أردي يغان تتمغرا تنسخ يمينز إلى آخره يشورا رديشي مهن إن سبنتي هاتا ساروت الخزين هاتا ساروت نغي داغ نجاتو مزين هاتا ساروت الصندوق غي داغ الله يقاربنا هاتا ساروت نغي داغ لا الرسوم هاتا ساروت نغي هاتا ساروت نداور القنين هاتا ساروت نداري فلوسن هاتا ساروت نغي نكون دايلا الغلبادية ماشي نزيدو دايلا الغلمدينت وكان يتما على شكون مال ما إلا نختيمي يجي استقاط تامة هن وحق الله العظيم كله ما يضنا نختم غارت نسافولكي ورسار يسيد الرا ما يهرش الناس واغي كاكما تيجي 200 ماء الشغل هذا كله وين مايا وانا دا نصا تمغارت ولا نتا تا شغل كاديا تمغارت لنا يتجمل جاي فرخان غصان جاي القاسم تمغارين حتى نتا تيقولو إلا كي راغل فيوتان تا سياسن تلهم تسنيز دا ياسن سان يغيسن توري الليات تلاقيسن الصوت راه ربي طامزة حتى انت طلعو ضد ايو القاسن استماغد ما قيس تقازو التمغارين كلو زود يدا تولو الهم هكذا هي اورينا ورجازاتي نكي اشكون كذا ما الخلق يتاهل اري تغاريز ديوي ام خارس يمينز يحضو غير وكان غير كرا تكشف الموضوع هذا ونيغ القيس ديال ورجاز ديال التمغارد تا يماضي المضاوات هي إذا هادوك ولا اللي غادي يتمغارد يختفي اللاس احتمان ما تسيت ما تسرست ما كان غير يختو رزم غاتو ترزمت غير يختو يدور كي غات السيسو تكشمت غير أمنو غازيتي داستي دور تاسيت تا غوسي غامورني غير غامورني كتا تيدور تكت دار واد جارني ينسى من السيسو تفتوت
يلزم دولني ما ديوي تصغير باتني تصغير مو حاصل تمغرط لي يجاتغيان الزيار ما غاتعجبت الخليقة اللي تعجبها اللي خطرمي اللي هو تجارن لا هو تجارن دارسن لا هو تجارن وكان أبدا غنديكش ندار تجارن دافن تروار تحضر دافن تي مغارين لا ندرس كل السورة فرحان في الجيج نتي ولا ركاز نس نتوراس نختاف الماني نتا تالا ولات لا الزيار يقطعن إوا يندور الناس يتمغارت الناس ركازات نمغيكا ما طايش هذيا الناس بنتي كي عند الحبسة اللي غنور اللي غزمان كلو ما تدور يوسيد ما يدوري فيها نور داريلي الناس هو يسرى تصبرت و أديت نار مشرا الحرب يا راه تصبرت حتى يغدي تما ما راه تصبرت حتى يغدي تيوي الوقت حتى فوق السلام عليكم الناس كلو ما تسكت لا راه تصبر الناس تورد نارا ورا داس نسكن الحرز ورا داس نفياش تشي ورا داس نفيك السحرة تسولف ورا فلاس نبوطل غير تبعي كلو ما جا مني سكرت الناس صافي غنكس إلا الحاصل السيد اللي نجوا أسكا تسليتي نتا رني طمس ليكوا غير البلاصة رني طمس ليكوا غير المكان نجوا أسكا تسليتي نتا ثما تسكر تفتا تدبرد يشيلو يسلمان تشتغيلو تشوري لي ختي أي اللي شمو كان نقطي الحاصل الناس تما نكي تما راه غليظ أرجازا كلو ما يدور يوسي أتورو فيها ولا ما يزيد تكا غاوسا الدور تزيد تختا النور تزيد تختا الناس واش ما غيكا عام سكيلو يسلمانات أويت غاسو كان تكيت يمشي ليا دا يتفضار كني تسادا كام زاقطا يوا طمسطا يوا أو كان تدريت تلوح تشرا دي سلمان توريتي تجروتن نيتاس يواه يدي سلمان هاتي راني ماتير تنظم تشتنغيلو توريت تلوح داوية أو كان داغي الجور تغرطاس داغي كان يسكر أي اللي تشمل سلمان اللي تشملو كان سلمان اللي خدم تشمل الناس راه تفتو الناس سوق سودا يوكان دوكان تحاول تسلمان الناس هو فلان نكزاون فلان يفلسن فلان أشنو سوري سوي فلان الحاصل صافي زحمت الناس واسير الناس واسمت سيرت الناس هي كيما هكا يسلمان هذا ضغط سنوات سيمنسي يعني سلمان سيمنسي تصوبت مزيان قد أنا ياك تلاتي سكرت الناس لا تلاتي سكرت إلا الشمون إلا كلشي إلا شرا القزبور إلا نتداوي دار تنجر تندار إلا دازنا شرا القزبور راه تنصوبها الحاصل تلاوي سلمان اللي تصوبت نتياس نتي سكرت القزبور اللي شمون غير الحامضة اللي خدمت مكلا اللي غاكل تفوق تيمي تصوبي سلمان اللي تشوري اللي خدمت الشا تزيف كلشي تيجمي تنقي تقصد مع ديكان تقصد مع التجاور يكشم دوكان ورقاز فيها زماني توضا الزال يصير لي فيها السنس وكان يشغل أو ياخد سلمان دا وكان تحيس ولا زيد السوال الناس دا غاو ياخد تزواري سلمان دا نتا تهملت وراس تجاوب باش اني تباع يشحر مزيان لازم زي سلمان وراس داخل تجاوب الناس غاو ياخد تزواري سلمان دا تجي اللي راني تيغلي مزيان الناس يزني الخلاين لا ما وياخد زواري سلمان الناس ما ناوي ربي سلمان يا جوردي تدخلي ماني سلمان أين داز الله تا قبلتني بابا ما يخدم دورتي ولا راه يخدم سوي شحال ننم ما جا رجا ماني سلمان وإذا انت في تقدر يوا قما هو ربي التينيز قاين الناس هي راه يسخلوت يا تدري نري يوم دير ويسين تقليد يدخل هاكا عباد الله تسمون تكون الوجار ما كون يغنور ما كون يغنت الناس رجع يخلع ما كما ما مش هكا يخلع قيوم زوج اللي تيقول الناس اللي غاونا رجع يخلع هنا يتما رجع زاد هنا يروح هنا يغرد تسقي مطري سلمان يساوي ربي الله يسلمان قدر تيوبا
قلنا الناس ماذا وعطيني تختي الناس اسيدي هاتي خلا كيويني مشلي تمشي يوا تفني سلمان تعاود داغ تسوال نينو واتسمود ما يتقانشي لي سلمان الناس شني نسي مشلي افاق تشد تاسين الريال فلوس الريال تاسين الريال يشوري اللي الناس جاون ماريو شيا جاون الناس روح هي في شاغي ربي الخبارة قصيص حاغاتيني اختها الناس هنا يتما ورخلا راداون فياغ الحقيقة والغي جداي جاس المعقول الخليقتاتي وين يمشي فعلا الجاورة غاستا يمشي لي طمز الخليقتاتي هو يمكن سعدا نتا في سلمان سلمان زريق نسوى لنينو ماذا هو التيني كاين الناس اللي غاونو ماذا هي ولد الكناية الناس مسكين راك يعاون ربي قالنا وين غادي خدا قيساوي لا يسلمان ذاتي هو الناس اللي غاوني سلمان تسقي صدر ربي كبير قيس الكناية التعجب الخليقة الله تاسين الرياس رسم تاره اللي يسجل تاره اللي يسجل على راس تمغار اللي استداغي الشغل الناس على ربي يتما السيدة أيتو تفهم فغيكا على ربي تدخل في السوق زم تسرفت أتيها انت تسرفت حال سيزن خواتو مزين ترغى أصبح يختي تفلم يغي في ساعتي ورا اللي غريين شور مدنا إلا غو سنارياز اللي يتافو ستوريال زوج نتا سرافت يا وزرق اللي دات تجانا وين سرافت يوجد اللي تخدم وين سرافت شور اللي أي شورنا إلا رو النازرق اللي في سرافت اللي سرسن فلاس قماش تجي تارتو الزونطي راهي تكاوكانا ارتو الزونطي شور اللي خدل ديال زرق اللي غير وين سرافت تتنص الضوا اللي نكون تسفاو تسرافت ديال زرق يشغل انا مصلى عليك يا رسول الله مصلى عليك يا رسول الله يجي نوايا ما يجا تشورا نطرشي ميكوا ما نسختي توزرك اللي هذا فلاست فيت مقيت تجيت تسموس دا غازري لا حاصله اللي غير ساعه نغطي كان اي غادي وربي داوتين شويه اللي خديت فتفتو مع رجال اللي كان وانا صباح انا ساهيه واش عطاني داك السيد اللي سنا ياخذها تنضرب مسكين ما مكشفي ليا فتونا سيدي منا او كنينسيس فلان ما بشوات كي تعرفوا ربي كاين ناس هاديا مامني قيس شاوا يزري الحالة انه يربو رخلي غادي الكورية والو ماذا هو تاني دور دخلي توا هالنور دخلي قلنا نديت بغارت وتليت نختي ورد دكوات وات نيدا زاد تسيم دريس المان ني دور دخلي كاين ناس هنا ويس المان عاوكتي ويت عند السنوات عند الشام ماذا هو يا تمغارت اللي ستجار اللي سيستقوا هاي اللي غرمي مدن لي الناس على ربي التي دالت السيد اللي سيجاورنت اي اللي غدا غير الشاكرة اي اللي غي سوا انا سوا ياش غيك على باشكي إن زودت هنا لقنك غير كاملاتي غير يجيك اللي انسان غيضات يسوري خلي كرماني انا سمعت هو عطيني يجي كاين ناس انسان يجي يا صاحبي الوزمان قزاو لو كني راه يتسخلو ماذا هو عطيني تا فلان الناس اللي غاونا انسايكي هي ودنكي لها اننا سوا السيد هاني زوج سولي اللي نغخلو زايدة تكرفت دا شور مدن اللي غدا كيرفن فوق الفرند إلا تفتو دارس مغارت اللي الناس واش هي هكا فلان إستريتا تنحدو أنا غدي إستريتا فلاس نتنزايد أين كيعجبن غيكا أوا شوف الحرب نت مغارين ما مكيكا ولا سورينت ولا فشين تسم ولا فشين تشتي السخلان تغاز البارد بلا يخلا وهنا يتما كذا تجروني الخلق باهرة إي مرضيني فراسن تي مغارين تنتفلات نغي صحنا ربي هنو دان غير اللي الحروب زودو وين مغارين أكون يعزو ربي هن غي كتساوي النيل هن السياسة تشقى هن تي مغارين غي كذا أساس كانت غاد ولا سورينت ولا فشين تشتي ولا فشين تسام ولا فشين معادة الحرب. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.